القصة اللي غنشاركو معكم اليوم بنياتي خواتاتي قصة وسيلة. قصة وسيلة طرف الخاطر وتحز في نفس دم القلب. قصة وسيلة للجاره ديالها، هذا الطير ديال الراجل، ولكن واخا غادا تدي الراجل ما غادي حتى لحاجة. وسيلة غتصدق هي اللي رابحه. حسبنا الله ونعم الوكيل في الجارات اللي كيتعداو على جاراتهم، حسبي الله ونعم الوكيل في المزوجات اللي كيطعنوا رجالتهم، وحسبي الله ونعم الوكيل في المزوجين اللي كيطعنوا عيالاتهم. كيقول لك عسيروا لي حفر شي حفره عا ما يغرقش، والله حفرتو شي حفره لا طلعتو منها. ان الله يمهل ولا يهمل، حيت ربي حرم الظلم على نفسه وجعله ما بين العباد محرم. السلام عليكم. كديرين بنيات اخواتي، كدير اموركم. نشكركم يا احلى واغلى واعز متسميه قلبي داخل المغرب وخارج المغرب، والجاليه المغربية ديالنا خوتنا العرب كل مكان من طنجه للكويره. نشكركم على التعليق الزوين والكومونتيرات الزوينين والدعاء اللي كدعاو معايا ومع المتطوعين مع وليدي كريم اليكم بالمثل. الله يرحمه ويرحم موتنا وموتكم وموت المسلمين. والله يدينا بالضوء، راه ولينا عايشين واحد الزمن موسخ، واحد الزمن ديال النصيب، ديال الاحتيال، ديال الغدر. الجاره تاكل مع جارتها وطعنا، الله يطعنكم في العقول ديالكم، في الصحة ديالكم، ولكن راه ربي كياخذ الحق. وليداتي هاد القصص كنحطهم لي العبرة ماشي للمتعه، لي العبرة ما كان لا ثقة في الجيران لا في والو، ثقة في الله عز وجل تبارك وتعالى. هاد الجاره صيبك احسن منا، لا ما دات لك الراجل توكلك ولا دير لك شي مصيبة، الله يعطيهم العذاب، الله ياخذ فيهم الحق، الله يضرب الظالمين والظالمين ويخرجنا ويخرجكم وليداتنا من بين يديهم السالمين. بارطاجي وليداتي راه دار على الخير كفاعليه. هاد القصص راه كنحطهم من العبرة ماشي للمتعه. بارطاجيو وتابوناو وديروا like وبصموا وتفعيل الجرس، فضلا منكم ليس امرا منا. الله يحفظكم، دعموا معنا هذه القناة، الله يقرب لكم طريق الجنة والرسول صلى الله عليه وسلم. غنقولوا بسم الله توكلنا على الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ونرجعوا لقصة وسيلة. وسيلة قالت خدامه انا والراجل ديالي، شرينا واحد l'appartement، هو النص وانا النص، هو النص وانا النص، داخلين في l'appartement بجوج بالوراق ديالنا. قالت كون ما كنتش كاتبه معاه النص ديالي مشيت في القوا، قلت لها لا، ربي ما عمره يضيع الانسان المظلوم، ديما المظلوم ربي كيرد ليه الحق ديالو، والظالم كيعطيه حق. حيت قال لك عمر الظالم ما يروح سالم، والظالم كيعطيه الجزاء ديالو. قالت لي بخير وعلى خير، خدامين نمشيو بجوج الخدمة نجيو بجوج. قالت لي انا ما عزيزش عليا الماكلة ديال الزنقة، قالت لي كنوض بكري، قالت لي الصلاة والدين انا وياه، قالت لي نوض للفجر نقاد نصاوب نطيب الماكلة نخليها في الثلاجة. قالت لي الا بغيت ندير الخضرة كنطيب على اللحم ندور عليه كوكوط، تنجي عاد ندير خضيره دا غدور عليها كوكوط، نتغدى غير انا وياه، اقتصاد فلوسي انا نحطهم من راسي. وهو تيصير انا دخلت معاه غير في l'appartement، فرش راسو قاد راسو، انا دخلت معاه في l'appartement وفلوسي درتها معاه شوية نعطيه لامي، حيت وسيلة باها ميت وكاينه غير هي عند امها، ربي راه واحد. قال لي نص الخلصة ديالي تنقسمها مع امي، حيت امي ضربت عليا تماره عند العيالات وكبرتني وقراتني وما خلات من دارت معايا. ملي خدمت قبل ما نتزوج كنعطيها النص ونشد النص، قال لي تزوجت درتها معاها النص ليا النص ديالي نخزنو ونص نعطيه لامي. ايالي قالت لي ساعات غادي، قالت لي بخير وعلى خير، الصلاة والدين انا والراجل ما كاين حتى مشكل. قالت لي درنا النص في الطريق، ما قالت لي جاو شي ناس تا هما سكنوا حدانا، شراو appartement، قالت لي سكنوا حدانا. قال لي الراجل كيطلع حاضر راسو جاي حاضر راسو. قالت لي السيدة وقالت تجي عندي، قالت لي اختي تجارتنا بغيت نتعرف عليك، كنشوفك داخله سوق راسك في هاد l'appartement هنا، كتجي انت وراجلك في الطوموبيل طلعوا بجوج تهبطوا بجوج، ما عندكمش وليدات؟ قالت لي ما عندنا لا وليدات لا والو، باقيين على الله بغينا تنديروا مستقبل. قالت لي انتم دايرين الدار، قالت لي واخا الدار الدراري راه تعرفي الدراري مدرسه والدراري ولاو دابا كيتزادوا مرض من الكرش، خاصهم الدواء خاصهم هادي شوية بعدا نديروا مستقبل. قالت لي تعرفت عليا ما كاين حتى مشكل، ولا تهبط عندي انا ما نطلعش عندها، تهود عندي ملي تصيبني جيت دوق السلام. قالت لي راجلي ما تيقول لي والو، قال لي شكون هي السيدة؟ قلت له ودي راها معنا في العمارة، راه حتى كاع عائلتها، قالت لك عائلتها بعيدة، انا ما عنديش العائلة هنا، بغيت نديرك انت اختي صاحبتي كذا منا. قالت لي ولينا نتعرضوا عندهم يتعرضوا عندنا بحال هكاك السبت والحد. نهار الحد قالت لي نكونوا جالسين راه هي وراجلها وانا نمشيو للبحر كاملين. قالت لي ما نعومش في البحر غير كنبقى. ايوا قالت لي عرضوا لي دارنا نمشي معاهم. نديها معايا، كنقول مسكينه راه برانيه. تعرضوا قالت لي خوالي، كان شي عرس عندنا، شي زرده، شي هادي، نديها معايا. بغات تمشي هي لشي بلاصة عند الثقة ديال راجلها، تجي تشد من عندي الذهب ديالي، تشد الكاشف ديالي، ما كاين حتى مشكل. قالت لي ولا تعرض لك الراجل في الدروس، تهضر معاه، اتذاكر معاه، عطاتو النمرة ديال التليفون، عطاها النمرة. ولاو السيدة قالت لي مابقاش كتهود عندي مزيان. قالت لي نهار حتى نقول ليه نمشيو نشوفو امي، قال لي كنطرقو امي هي الاولى ونمشيو لدارهم، نمشيو ندوزو نشوفو الوالدة ونطرقو داركم. قال لي كيقول لي واخا. قال لي شوية لحد ولا تيقول لي انا ما مساليش، انا غادي لهادي، انا عندي واحد الخدمة، وحتى لحد ما تتخدمش، لا عندي واحد الخدمة، عندي هادي، غادي لهاد البلاصة لهادي، لهاد الدراري خارجين قالوا لي يلاه معنا. قالت لي لحد ولا يدوزو معاها، انا ما كان ديما نجيب. قال لي كنمشي عند امي نشوفها، نطرق عدوزتي الشيخي كيقول لي فلان، تنقول لهم ودي راه عنده شي غرض مع الدراري الثقة ديالو في الخدمة. المهم كيقولوا لا ملي جيتي تيقرب بحال جا هو. قال لي داكشي اللي كندير للوالده ديري بحال هكاك التقاديه، ندي شوية dessert. قال لي نقول لي انا راه غادي عند امي، وراه لقى باش تقدر لداركم. قال لي حيت كنديو لدارهم التقضيه، انا ما عنديش، سيري شوفي عمك وجي. قالت لك وليت تنتقدى لدارهم معايا، او كيقول لك يصيفط التقاديه وهو ما يجيش. قال لي ما تلاش باغي يمشي واحد الشهر، ما تلا باغي يمشي ما والو. قال لي وانا نقول لك كيفاش حسابك؟ قال لي السيدة ما تلاش بغات تهبط عندي. قال لي كنعيط لها في التليفون، هو فلان هو فينك؟ احنا غاديين لهاد البلاصة تمشي معانا؟ لا لا والله الا عذروني انا مريضه، عندي مشكل مع مصادع مع الراجل، ما لقاتك ما تبغيش تعاود ليا، مسائل عائلية خاصها ما تخرجش. قالت كنقول لها مالي انا تنعاود لك، لا دويت مع فلان ولا تناقشنا ولا واه كله ظروفو كله هادي. قالت السيدة ما تلاش بغيت تهود عندي. قالت لك كتقول لي الوالدة ديالي واش صاحبتك ما جارتك ما بقاتش كتجي ما. قالت لها الوالدة راه ما بقاتش بغيت تهود عندي، وليت تنقول ليها يلا معايا للدار اليوم لحد ندقزو نمشيو لدارنا ونطرقو دار فلان. قالت لي كنا نديوها معنا حتى لهاد شيخي. وقالت لي قالت لي دوزتي هادي مرا مسكينه دريويشه، امي تيجي قالت لي دريويشه تهلاي فيها برانيه، تهلاي فيها. قالت كنمشيو نضحكو نلعبو من عند امي لعند دار عدوزتي. قالت السيدة ما تلاش باغا تهود عندي. قالت السيد ما تلاش بغا يمشي معايا نهار الحد للدار، لا ما بغاش يمشي لدارو. قالت كون كتقول لي امو هذا مالو هاد السيد مالو شتو ما تلاش باغي يمشي بغا يجي عندنا. قالت لي متى انا راه قالت لي امي هاد السيد كيفاش ما تلاش باغي يجي معاك، كيفاش هو كل حد غادي هوك غادي هوك. قالت كتقول لي امي نوضي مع الصباح، شوفي هاد السيد نوضي مع الصباح، قولي تا كل حد غادي تا كل حد، بقيتي باغي تمشي عند امك ما بقيتي باغي تمشي داركم، ما باغي تجي لعندنا حنايا. قالت لي انا نوض معاه. قالت لي تا داك شي قضية كيفاش ما تليش باغي تمشي معايا لدارنا، ما تليش باغي تمشي لداركم، اذا انت نهار الحد عندك شي وحده كتخرج معاها. قالت كيقول كاع عندي وحده تنخرج معاها. قالت لي بصح، قالت لي صابني تعصبت، قالت لي نهار السمان، قالت لي مسطيها، نتوما العيالات عقلكم صغير، نتوما العيالات تتنقاو، نتوما العيالات ضلع عوجه كدا من هنا هادي من هنا. قالت داخل عليا، قالت بالفعل نهار الحد برك ما قال لي راه عاقت ولا لي. قالت برك مشى معايا عند امي نهار كبير هذا نكبوا لكم على رجليك، مشينا عند دوزتي وما كنتي بغيتي تجي واش سمعتي واش درنا لكم، ياك ما سمعتي شي حاجة، حنا ما مصاطعين معاك، كيفاش مرتك تجي وانت ما تجيش، هي هذيك. اللهم راه المشاكل والوقت وكنمشيو لهوك ولينا نمشيو لهوك، بغينا ندخلو في واحد المشروع وكذا من هنا وين. قالت كيقول لي يا وسيلة، قلت لي نعم. قالت لي عندك شي فلوس؟ قالت لي عندي. علاش؟ باغي ندخل في واحد المشروع، هادشي علاش كان مناكم وبغيتك تسلفيني. قالت لي ما نسلفك ما نلحق لك ما نقرب لك، اول شرط واخر نور، ولي مشاد انا وياك على فلوسي، مربما هاد المشروع ما يطلعش ليكم، سير اخويا راك فليساتك، راك انت كتشد وانت كتخلص اكثر مني انا وانت كبر مني انا في الخلاص. قالت لك نوقف معايا على السطح. ايوا قالت لك خاصني ما جيت قلت لامي، قالت لي امي بليتي مالو ماشي مشكل، بغيتي تسلفي راه راجلك هذاك اللي دخل في المشروع راك ما غتربحو كاملين كذا. قالت لها امي يلاه الراجل جيب ديالي. قالت لي الراجل ولا يجي نافخ يجي عين فخ، نبداو نتغداو انا وياه. قالت كنا نبداو نتحدثوا نبداو نضحكوا، قالت كياكل بحال زنزو. قالت لها حتى زنزنتي غادي تقدوي معايا. حتى كنا نضحكوا ونلعبوا. وليتي قالت لي ياكل، ينوض يغسل يديه، يمسح فمو، يدوز. قالت لي يخرج حتى غادية فلان خارجين مع صحابي ومن تخرجني معاه. قال لي وانا ديما محرفاني كي الشكاره، صحابي ما تيخرجوا العيالات وما طيحش عليا الدل، خليت نخرج بوحدي وندير بوحدي كدا من هنا. قال لي المراة ولات مع راجلها في الصداع، واش مات، لاش كتبغي تهضر معاه، واش ولات فارقه عليه الفراش، واش الله اعلم. قالت كلها في الصداع. اي دي قالت كلها معايا في المشاكل. قالت لي يا خويا حنا باش غتولي العيشة حارة وتولي تفقنت وانا نسقنت. قالت لي ما يجيش بكري يصيب لي انا في بيت الناس يدوز. قالت لي الناس في الصاله شو قالت لي، قلت انا حيت عليا نولي انا الناس في الصاله. قالت لي صيبني في الصاله يمشي لبيت الناس. قالت لك نقول يا جيه حتى دابا حنا ولينا زوافريه، كيفاش انا تصيبني في بيت الناس، ناس في الصاله، تصيبني في الصاله تمشي لبيت الناس. قول لي المشكل اللي عندك، قولي لي قول لي اش عندك. قال لي ما كاين ما نكذب عليك اختي، ما نخسن منك والو، ما بقيتش كنحملك في الدار. شنو اللي درت لك؟ شفتي لي شي حاجة؟ لا. حصلتي لي ماشي حد؟ لا. خرجت فيك شي عيب؟ لا. سمعتي لي شي حاجة في الشركة؟ لا. ومالك اختي؟ من بيت الله، الله يرحم لك الوالدين، من بيت الله. ايوا قالت لي انا نعيط على السكداق، قلت له تعالي تشوفي الروايجل، تعالي تعالي، راه قال لي وها قال لي وها قال لي. قالت لي تقول لي وليتي تثقى في الرجالة، كون راه عندو شي وحده، كون راه باغي يطلقك ولا باغي واش الدار ديالكم. قالت لي النص ديالي والنص ديالو، انا عاطي النص وهو عاطي النص، والفراش هو اللي يفرش. وقالت لي الخلصة ديالي، قالت لي الخلصة ديالي تنخزن، النص كنعطيها لامي والنص كنشدو ديالي. ورجع عندي وقال لي دخل سلفيني فلوس بغيت ندخل في مشروع. قالت لي عطيتي؟ قالت لي ما نعطيش. مزيان غنعطيه الفلوس راني مرتو ما نعطيش، ولا فارق ليا الفراش، وانا ملي نمشي للصاله يمشي هو لبيت الناس، ملي نمشي انا لبيت الناس يروح للصاله. كون عندو شي وحده هادي سيري لداركم، سيري لداركم تتعصريه. وقالت لي درت رقيه، مشيت. قالت لي امي شحال بنتي مرحبا بك، مالو الزيغ جايب لي ربي مراة درويشه ديانيه كتصلي. قالت لي ندير الزيف نلبس، قالت لي السراول، ما قالت لي الجلابه والزيف. قالت لي واخا صحاباتي تما في الشركة يلبسوا شي وحده تجيب كيطمه وحده تجيب جين. قالت لي انا ندير الزيف، ولا قالت لي كندير ديك الكسوة ديال، وقالت لي ندير الزيف ما كاين حتى مشكل، بغيت نلبس كساوي كنلبس كساوي طوال عراضات وسيلة تبارك الله ما شاء الله الله يحجبها. قالت لي جيت لدارنا ابركت في دارنا. قالت لي عيط عليا، قال لي فينك؟ قالت لي امي تبارك الله لك، ولات كي في الصاله وتا في بيت الناس، كي بيت الناس في الصاله، مالك عندكم شي مشكل؟ جي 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 عندي، عندكم شي مشكل نفكوه. قال لي ما نجي عندك ما تجي عندي، راه في دارهم تتقنع، بغات ترجع لدارها ترجع، ما بغاتش دوك اللي تلقاونا يفرقونا. قالت لي تقول لي امي صافي هذا هو الكلام الاخر ديالك. قال لي هذا هو الكلام الاخر ديالي. قالت لي ما كاين حتى مشكل، انا بنتي ماشي خضرة غادا تخمج، لا بغيتو تفارقوا الله يسهل عليكم، ما عندكم لا ولاد لا والو، والله من الاحسن تفارقوا، ما عندكم لا ولاد لا والو، من حدكم باقي ما ولدتوش. قالت لي بيض الله المهم عاد قلت يقول لي ولدي، تنقول لي لا تندير مستقبل، انا ماشي نولد، انا لا بغي ولادي خصني نبرعهم، لان انا امي قالت لي طيب طلبت عليا، قالت لي فرمضان مسكينه كانت كتمشي تطلب فترة، امي طلبت عليا باش قراتني وبزاتني السوع، التمارين اللي ضربت امي ما رجعش نكررها. قالت لي خدامه، قالت لي واخا خدامه عرفتي وقتاش يجي. قال لي ما بغيتش نولد معاه، بنتك ما باغاش تولد، بنتك ما واقيلا عاقرة، بنتك ما عيناش فيا، بنتك ملي ما باغاش تولد معايا دايرة شي حل. قالت لي امي صافي حبس حبس ما تبقاش تزيد كلمة، ملي قلتي بنتي كاينه كاين، بنتي بنت الحسب والنسب، بنتي ضربت عليها تماره وكبرتها بالحلال. قالت مشيت انا ومو تبرينا ليهم دارهم، عطى لي باه الحمار الكلب، ديك درويشه امها درويشه، حنا ما مشينا خطبنا تسقلنا عليها، وتا قالوا لنا الناس راه الله يعمرها دار، امها درويشه وما كبرتها بالحلال، هادشي اللي كتقول فيه راه مزيان. قال لي ما تدخلوش فيا، ما تدخلوش فيا. قال لك المراة ولا تقول الراجل طلقني طلقني، ما تليش نشربك في الماء، ما تليش ناكلك في الماء. قال لي راجل درويش مسكين، شنو اللي درت لك فلانه؟ درتي لي والو، ياك ما سمعتي لي مع شي حد وتكون مع شي حد، والله تنقلت لك التوقيع، ما تليتش بغيتك طلقني، ما داير لي دار، ما داير لي دي. قالت لي هما l'appartement ما شاريش كاري، قالت لي وكتبت عليا وقالت لي l'appartement ديالنا، حنا شارينو، ولكن انا l'appartement مخلص راجلي راسو. ايوا قالت لي كنطلع للدار، قالت لي l'appartement فرشه مكاده بموعناتهم برحيبتهم كلشي زوين. قالت لي ما ولدش، قالت لي، قلت لها ما ولدتيش، قالت كاع والساعة لله حنا بحال مجوجين ما ولدتش، باقي الوقت على الاولاد تتلقى انا باقا صغيرة. قال لي الراجل ديالها كبر منا شوية واحد، قالت لي راجلي راه كبر مني ب6 سنين. قلت لها ماشي مشكل في السن، راه كاين اللي كتاخذ راجل كبر منا ب20 عام وتعيش بخير وعلى خير. قالت لي هادي، قالت لي جيت للدار بغيت ندي حوايجي باش نبدل. قالت لي جيب لي حوايجي باش نبدل. قال لها ما نجيب لك ما تجيبي ليا، ما هذيك الساعة ما بغيتش حوايجك جي خرجيهم، خرجيهم معاك، خرجي حوايجك ديال التبدال ملي بغيتي تمشي لداركم. قالت لي امي بركي بركي بني كتبها هاتي حوايجي بدلي معايا. ايوا قال لي الحوايج ديال الخدمة ما ديت ثلاثة تبديلات. قالت لي ما بغيت نكون مدير ديال الشركة شي حاجه. اي هادي قالت لي داك النهار نهار الحد، قالت لي قلت انا باركه والله تنمشي نجمع حوايجي، نجيب حوايجي ديال التبدال. خليت قالت لي شي حوايج مسخين في الماكينه نمشي. قالت لي امي هبط العنزوله خليتي حوايجك مسخين في الماكينه. قالت لي لا راه واخا يجيو دارهم ونادي امو مزيانه معايا ما كاينش الحق ليا زعما من ناحية سحور ولادي لا. قالت قلت والله تنمشي نجيب حوايجي. قالت لي لحقت ديك 11. قالت لي مشيت للدار دورت الساروت انصيب لك. قالت لي المراة في الكوزينة كطيب في الغداء. السلام عليكم خويتي، انا ما كايناش، اش كديري هنا داخله الكوزينة كطيبي في الغداء وانا ما كايناش في داري؟ دخلك لداري. قالت ناض قال لي دارك عدتي يا مسكينه فيها الخير والجاره ديال القلب وهي اللي كطيب وتهبط ليا، وراني طلبتها قلت لها اختي الدار توسخت حيدي وزيدي كتجيبها وديري هي الغدا. وقالت لي ضاربه واحد الماكياج وضاربه قالت لي slip سميطات وضاربه بيرميده فوق الركبه. قالت لي بالله عليك هادي داخله باغا تجفف لك الدار وباغا طيب لك الغدا في هاد اللبس، slip سميطات، بيرميده فوق الركبة والماكياج والشعر عريان. قال لي كانت تبطل ديالنا دير الشلابه ودير الشال. قالت لك وانا نقول ليه ما كان راجل وامرأة إلا كان الشيطان ثالثهم. زعما ما هبطاش طيق لك الدار ودير لك الغدا، هبط على حاجتك. قالت لي اختي زكي زكي غتجمع لنا الجيران، شوف الله يرحم لك الوالدين سيدي مابقاش تعيط عليا. قالت لي خرجت طلعت، قالت لي ياك هو الغدار تقول معاها. قالت لي دير في راسي الطن وانا نقول لها هي حولك ما تيجيش بغا تهبطي عندي، نقول لك يلا معايا لدارنا تقول لي عندي مشاكل هاكاك. قالت لي مشيت للدار قلتها لامي، قالت لي امي سرك دايرة كتفك الموزيط غادي بيها عند عدوزتك جايبها عندي انا. قالت لي وقتي كتقول لي راه براني قالت الله فيها. ايوا قالت لك عيطت عليهم امي في التليفون يا الحمار ويا الكلب ويا الشماته ويا على الله وعليك ويا الخائن وخاين مرتك وخاين صاحبك وجارك، وكنتو تعرضوا مع بعضياتكم وكنتو تخرجوا ما حشمتيش. لما كاينت حاجة وراه بقيت فيها وراه هي كانت تقول لي نمشيو انا وياك نجيبوها. لا قالت لي كاينه شي مرا تتقعد على الجاره ب slip سميطات وبيرميده فوق الركبة وما والشعر عريان، ها كتكون على لقيتها دايرة جلابه ولا وعلى على الزيف، غادي نقول راه صاحبتي راها جارتي راه بقى فيها راها بدات طيب ليه. قالت لي امي وعلاش هذيك الساعة ما جيتيش ديتي مرتك وبغيتي تجي بغيت تبركي بركي الطعام حصلكم بجوج، ها؟ ايوا هي دي. قالت لي عرفتي كيفاش دارت؟ قالت لي مشات دافعه طلاق الشقاق وباركه مع راجلها وما عيقش بيها، دافعه طلاق. قال لي نتزوجوا. قالت لي عرفتي اش غدير؟ غدا نمشيو عند القاضي عندك باش ترد عليا فلوس اللي دافع معاك في l'appartement، مرحبا، ما عندكش انا نرد عليك. قال لي درتي ليك زوينة ردي عليا تي من الاحسن ردي عليا تي، انا ديك الدار مكنتيش حامله كنتيش بغيت ندخل ليها. قالت مشيت قالت لي طلقني وتحط لي رزقي، لما نطلقك جيري طلاق الشقاق. قالت لي والله لا درت طلاق الشقاق، عرفتي غتطلقني وغتحط لي رزقي. قالت لي امي رجعي l'appartement تعطيك فلوسك. الوقت اللي يعطيك فلوس كنت كاتبي مع باللي غتسلمي لي l'appartement، هي هذيك رديتي لي الفلوس شديتي l'appartement، نهار تعطيني فلوسي وسنك خرجي برا. اي هذيك قالت لك، قالوا لك عمامي ردي عليه، قالت لي انا عندي الفلوس، قالوا ردي عليه، ردي عليه شدي l'appartement. الضحيكه خدتوها رخيصة ودابا راه حد العقار هو كيطلع. اي هذيك قالت رجعت قالت لي l'appartement شارينا بكذا وكذا، قال لي كتجيب كثر، قالت لي شوف شارينا بالقد والقد، داكشي اللي عاطي معايا غنردو لك، وتا انا دابا بغيت ترد عليا انا ما غنطلعش للسما، داكشي باش شارين عطيني نصي، ما غنقولك غتجيب كثر، ما غنقولك غتجيب قل، ما تنقص ليا ما تزيد عليا. اي هذيك قالت لي رديت عليه، مشينا قالت كاتب لهم لان الشقة بقات ديالي، قالت لي بدينا طالعين، قالت لي عرفتي اش غدير؟ غتبقى واقف هنا. قال لي وعلاش؟ قالت لي ما عندي ما ندير بك، ما طلعش لداري وراك باقا مرتي. قالت لي ما مرتكش، سير بحالك انا دفعت لك الشقة، انا محرمة عليك. قال لي وقفتو في الباب معايا خالي معايا عمي معايا امي. قالت لي بديت تنجبد، قالت لي قول عمي وخليه يطلع يجبد حوايجو لراسو. قالت لي انا عارفه حوايجو فين نديرهم. قال لي هبطت لي حوايجو، جمعت لي الشوان، هبطتهم لي، قلت لي حوايجات كثير الله يعاونك. المخزن بيناتنا المخزن. قالت لي تفاوت، قالت لي والله ما دايرة طلاق الشقاق، غتمشي تطلقني وتحط لي رزقي، ضحك عليا انا. ديتي لي شرافي وشحال من عام وانا نطيب لك وانا مرتك، وفي الاخر نسمح في النفقة، تعطيني رزيقي ديال الطلاق وطلقني. شوفي دابا نتفاهموا، ما حنا دابا تفاهمت معاك على l'appartement وما زدت عليك ما والو، وداك الشيء باش شريناها، ودابا راه كتجيب القد والقد، وقولبتيني ودرتي ليا. قالت لي شوف قولبتي راسك. اي هادي قالت لي، قالت لي امي ما تدفعيش طلاق الشقاق. قالت لي جات امي بركت معايا السيدة، قالت لي راه طلاق الشقاق، مشى قالت لي فلوسي رديت عليا انا، مشاو كراو بيهم. السيدة هربت للراجل، دير لي الذهب دير لي كلشي. قال لي كشطاتو، هزت لي شي فلوس، هزت لي الذهب. قال لي مشاو كراو، واش كراو appartement فرشه، واش كراو الله اعلم. ايالي قال لي الراجل يقلب. قال لي واحد النهار هو انا هابطة هو طالع مع الدروج، السلام عليكم اختي كي دايرة بخير؟ قالت لي لاباس خويا كي داير؟ قالت لك مابغيتش نقول لي راه كاين وكان في راسي، هربت في راسي كلشي، في راس العمارة كاملة، فلانه كشطت راجلها وهربت، واش مطلقه واش ما مطلقه؟ لي من راجل ما مطلقاش. اختي فلانه ما كتجيش عندك ما عمرك شتيها؟ قالت لي ودي لا. قالت لك ما درت في راسي ما يتعاود، ما انا قال لي ودي دات لي شي فلوس ودات الذهب، دابا ما عرفت واش مطلقه راسها، انا راه ما مطلقاش، وما عمرني ما درت ليها حتى حاجة، وما عمرني وصلتها وتيشتي على عينك. قالت لي واحد الراجل من اطيب خلق الله تمناه كل امراة. قالت لي صوب الله يدير الله خير دابا. وقال ليها فلان ما شو ما بقاش كيدير. قالت لي ودي فلان انا تفارقت انا وياه الله يعاون، راه رديت عليه في l'appartement، مالكم؟ وقع واحد سوء تفاهم، ما مشكل وقع بيناتنا، ما تفاهمناش، كنا شارين l'appartement. راه قلت لي رد عليا ولا رد لك، رد عليا. ايوا حرام الخبز كيما انت دابا حرام الخبز مع مرتك، انا حرام الخبز مع راجلي. قالت ما بغيت نقول لي راه شتم وسط في داري او هادي. قالت لي بغيت نبعد على المشاكل كل بعد، ربما يضربها يقتلها ولا يقول لهم راه قالت لي السيدة ولادي. قالت لي سكت. قالت لي امي عبرتي ما قلتي لي حتى كلمة. قالت لي مشاو كراو. قالت لي الراجل حتى جات السيدة بان المراة مطلقه. قالت لي عيط على الناس العمارة، قال لي ما ودي المراة طلقتني، دات لي الفلوس ودات لي الذهب وطلقتني. قالت لي ومع كريم. قالت لي مسكين بقى في l'appartement ديالو ودار الله ما كشطاتو ما دات لي حتى حاجة، دات حوايجو والذهب والفلوس كندير فيها الثقة. اي هذيك قالت لي جاتني الخبار، قالت لي والعزريه راه طلقت وراه فراش. قالت لي انا لحتها الله فراسي راه كارثة وياها، وراه مبغيتش نقول راجل راه فلان وكاين وكيولي غادي لك حتى الشركة وفاضحك. دابا اش كاين؟ تمشي طلقني، حنا خويات ما تمشيش، راني غنطلع هاد الراجل وغنقول ليه شتي مرتك راجلي راه حصلتها في الكوزينة، هاكين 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 هاكين، وسيري وعندك علينا شي دليل وعندك شي فيديو. قالت لي الدليل والله سير الله ياخذ فيك الحق تا وياها اسير. هي لي قالت لي شوف. طلق المرأة. قال لي شد الفليسات وعطاهم ليا كاملين، ما عرفتش دارت لي، وجات حطتهم في البنك في ال compte ديالها. قالت لي ولا تقولي طلق المرأة، حنا خوت، ما طلقش المرأة، مشاو لك فلوس كلشي. واش قال لي طعنت راجلها ودات لي الفلوس وطلقات ودات لي الدفع، هذا غدير فيك حتى الخير الحمار، والله ما زرق لك. قالت لي بالفعل مشى طلقني، حط لي قانوني، مشى طلقني، حط لي القانون ديالي. قال لي طلقني وبقات تلعب عليه ولا يقول لي نديرو الكارت، كتقول لي لا ماشي دابا فلانه، انا طلقت المراة حطيت لي قانونه نديرو العقد، لا ماشي دابا بلاتي حتى لهاد الشهر، حتى الشهر الجاي، وتترشق ليا وتنشوف طاولك من عرضك، والتحار غدرتي مرتك عاد ما تغدرنيش انا. قالت لك هو يقول لها وانت ماك ما غدرتيش راجلك، ما ديتيش الداب وديتي لي فلوس وطلقتيه. قال لي ولا مشى عمري انا ما بدياتهم. قالت لك السيدة تقاد وتصاوب ويخرج الخدمة ويقاد تقاد وتصاوب، ما تجي مع 12، ما دير لي غدا، ما دير لي goûter حتى الليل. على فين كنتي؟ كنت عند واحد الصديقة ديالي هنا. قلت ما عندك صديقات؟ كانت عارف فلانه هي صاحبتك، وتعالم عليا وليتي كتحكم فيا، وما كانش يتحكم فيا تا راجلي كان داير معايا الكاغاط، وتا خويا باغي يتسيطر عليا، وفلانه تفكت منك وهي تفكت وانا بغيت نوحال. ولا يقول لي اختي شي اش غديري؟ رجعي لي كاع فليساتي وسيري الله يسهل علينا ولك. خرجتي عليا طلقت مرتي وشديت حقي ديال l'appartement، ها هو النص ضربتيه، النص هو باقي محطوط في ال compte ديالك. اش بغيتي عندي؟ راه غنقتل لك ونمشي للحبس، انا خسرت مرتي وخسرت داري. اي قالت لي هزت لي الفليسات باتت ما صبحت. قالت هنا كانوا يقلب يبري بغى يدعيها، اش من الصيفه غيقول لهم مرتي هربت، مرتي كشطتني، اش غيقول لهم؟ صاحبتي طلقت من عند راجلها، كانت صاحبة مرتي وراجلها كان جارنا، كان صاحبي، كي غيدير لهاد القضية؟ يا قالت لي انا بقيت كنمشي، قالت لك عاد شيخي وعاد عدوسي، قال لي داك النهار مشيت، قالت لي بوا تعالي نعاود لك، واه تعالي نقول. قالت لي ملي طلقني وملي قالت لي رديت عليه وخرجتو، قالت لي شيخي، قالت لك ما بغيتش نقول لهم راس المرا في كوزينه كاينه، كان قالت لهم صافي حرام خبز. كيقول لي بغيتي ودي معايا عندك شي واحد كذا منا، ما انا حتى الشرف ديالي. قالت لي وبالفعل، قالت لي ما ضرتنيش، هي ضرني الشرف ديالي بحال تهمني. قالت لي حتى خائن صحابنا، قالت لها الشفاره كيصحابنا الشفار الكذاب يقول كلشي كذاب، السحار يقول كلشي سحار. وتعالي نعاود لك، واه المسخوط وراه صيفط ليا وها قال لي وها دار ليا وردات ليا الفلوس، وشكون هي فلانه اللي كنت نجيب عندكم؟ اولي تكتي مع فلانه. قالت لهم في راسي وحصلتها في الكوزينة وباركه تطيب في سليب السميطات والبيرميده فوق الركبة، ما نحشمش منك عمي، ولقيتها راسها عريان وماكيه. وهداك الشيء علاش قلت لي شوف ترد عليا ولا رد عليك، وطلقني بلا صداع بلا ما نتفاضحوا بلا حتى شي حاجة. الحرامي في راسك. وما قالت لي مودي ما نقول لكوش ونطيح الرواح، يولي راجل سامع يولي قاتل ولا قاتل مرته ونتسبب في روح، خليها تجيهم على غير يدي، وهي جاتهم على غير يدي، ورا الفلوس كتبهم لي حطهم لي في سميتها ورا دات كلشي وهربت. قالت لي هادي، قالت لي الغد مشيت وانا نعيط على المدير، قلت لي غتعطيني واحد 2 دقايق، قال لي مرحبا وسيلة بنتي. قالت لي هاكين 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 هاكين، ولي على الحمار الكلب خلع السبيد والحمار الكلب الحيوان هذا واش بهيمة. قالك عيط علي، قال لي يا زيزي تعالى تعالى، تقول لي كيفاش حسابك؟ طلقتي المراة وردت عليك حقها من l'appartement ودرتي في مرت صاحبك وجارك وصاحبة مرتك، انت ماشي بشر حتى حيوان. ها المراة دابا داتك الفلوس تقسيم الشاد لا مراة ووسيلة من عطيب خلق الله، وديما دايرة الزيف وديما محترمه راسها والعسل تيخرج من فمك. واش غنقول لك اصاحبي؟ الخبيثين الخبيثات والطيبين الطيبين، انت خبيث ومشيتي تحتي واحدة خبيثة. قالت سمعوها الجيران سمعوها كلشي، قالت عاودوا لا الراجل لا، قالت بارك انا امي، قالت كنت نسمع الصوميط فكيت السلام عليكم، قال لي اختي ممكن ندخل؟ قالت لي علاش باغي تدخل؟ قالت لي امي شكون اللي معاك؟ قالت لها فلان. قالت لي زيد اولدي زيد. قالت دخل سلم على الوالدة ديالي صافنا كنتغداو، زيد بعدا تشارك معايا قسم الله. قالت كبدا يبكي، قالت لي مالك؟ قال لي كاين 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 راجلك وغدار وغدرني وسمعت هادشي علاش طلقتي من عندو، وسمعت بانك نتوما مشاركين في l'appartement ورديتي عليه، وسمعت بان حصلتيها كطيب في الكوزينة في السمايطات وفي البير. قالت لي هادشي كلشي علاش ما قلتيهاش؟ كي قالت لي نقول لك اسيدي تقتلها وتولي غادي دافن حياتك في الحبس. الخبيثين الخبيثات، هو خبيث وهي خبيثة. ودابا راه دات لي الفلوس وهربت. ايوا قالت لي اش غينتظر منا؟ تحارت راجله وطلقاتك وداتك الفلوس ودات الذهب، هذا هو غادا توقرو. قال كي دارت لي ديرك باش قتلتي باش تموت مالك الموت. هي هادي قالت كتقول لي امي وليدي، قال لي نعم. قالت لي التقليد في عنكك مع الغدا وليدي، انا جالسة مع بنتي في الدار، جا وليدي تغدى مرحبا بداك الشيء اللي كان اللي قسم الله نقسمو حنا جوج وتا ثلاثة حتى ثالثنا. قال لي لا الوالدة ما نزيدش عليكم، قالت لي دخلت عليكم بالله والزوره والطعام. هو قالت كل مسكين مرة يطراق، مرة ما يبغيش، مرة تعيط عليه امي في التليفون فينك، مرة مسكين يقول لي انا في القهوة، مرة يقول لي انا الفوق. قالت لي امي ما تحرجيش، قالت ولا تقول لي امي شو ما تجيب لا ماكله طيبة من الزنقة لا والو، غداك غتولي تصيبو موجود. كي طلع للدار صوني لقى وليدي نطلع لك غداك. قالت كيقول لها الوالدة بلا ما نحط، كتقول لي لا ماشي مشكل، دارتي قال عا نديرو حنا الخير، حتى ما دير والو، حتى ضحية تا بنتي. اي هذيك كتقول لها امي طلع لي الماكلة، تقول لي امي وليدي حوك جاتك هبطهم ليا نصب لهم، كيقول لي لا نديرو المصبانه ولا كاينه الماكينة. قالت تقريبا واحد الظرف ديال 6 اشهر. قالت هذاك النهار وقعدت الصو مع امي في الدار، قالت درت السعر ودخلت، قالت الصو مداوي وكاع السلام عليكم سيدي كي داير بخير، داير اختي لاباس بخير، كيبقى الخاطر. قالت لي كي بقيتي انت كي بقيتي انا، خسروا عروس ترى اي وحده تمناك، دريويش ربي والعماره كاملة كتشكرك. قال لها تاتي كيشكروك الناس ودريويشه والناس اللي خدامين معاك في الشركة ما كيقولوا لك من اطيب خلق الله. قالت كون كتقول لي امي عرفتي فلان، قالت لها كيفاش امي انا ما كايناش ودخلتي؟ قالت لها وعلاش مالو انا مسكين جارنا تنطلع ليه الماكلة. قالت لي لا ما كانش راك تدخلي ولا ما كايناش بنادم امي ما ديريش فيه الثقة، ما ربما يشدك ولا. قالت لها ويلي بني قلت لها قد امو. قالت لي ما عرفتي علاش جا؟ قالت لي علاش؟ قالت لها صحابو باغي يتسلف ولا خاصة. قالت لي ياك ما باغي يتسلف مرحبا ماشي مشكل. قالت لها ما جا لا على السلف لا والو. قالت كنا نقول لامي علاش جا؟ قالت لي يا بني قلتي جاي طالب راغب يخطب. قالت كنا نقول امي ياك ما بغا يخطب فكتي؟ قالت لي هو. قالت لي امي ويلي بني قلتي وانا نولد قدو ونولد كبار منه. قلت بني كنتي مسطي ولا ما كنتي انا تزوجت ملي مات باك، بقيت عليك 8 طالبات طلبتها بقيت عندي جوج دابا ملي كبرتي وخدمتي وليتي هزاني في مرة غير طالبه امي فك. قالت لي الوالدة، قالت لي نعم. قالت لي خرجي الراجل ولا غندير صبعي في ودني ونغوتها. ويلي لا تغوتي، ومالا هي ما خدمت لك، ومالا هي ملي دات لك الراجل، ومالو من اطيب خلق الله مسكين ما يشرب الصلاة والدين، داخل سوق راسو دريويش تا هو خدام برزيق وبخديمتو، ومالا بنيتي وديري لراجلك عضد وديري ليها هي. قالت لها ما ندير ليها لا لي دار ليهم في العمر دارت ليهم بجوج، لا ولا هي دات لي فلوس وهربت. دابا تيجي يجيب ربي من ينصب عليها دابا تلقاها. قالت لي امي بدل ساعة اخرى. اوا قالت لك واحد الشهر، قالت لك شوية تجمع لقى الناس ديال العمارة كاملين. قالت لك هذاك النهار دار صحابو ولا داير الزرده. اوا قالت لك بنادم طالع كنقول لامي تي فلان اش عندو؟ قال لهم قالت لهم ما عرفت بنيتي. قالت دار بحال الزرده. قالت لك عيط على الجيران عرض عليا انا. قالت لامي ما نمشيش سيري تيا انا ما ملي جبت الهضرة معاك ما نمشيش. لا بنيتي يلاه وحشومه وهاتي دابا ما درتي حتى حاجة وما بغيتيش وما. هو قالت لك طلع هنا صلنا الناس اللي مطيبين. قالت لي واحد الزرده زوينة. قالت لي كاين غير حنا بحال شي 7 ديال النساء و7 ديال الرجالة 14. كاين واحد الزريده زوينة بديسيرها بعصيرها بمحمره كاينه المراة اللي كطيب المراة اللي كتغسل. وقالت لي انا ما تنزكاش. قالت لي ملي دفعت الماكلة وداك الشيء نض قالت لي نجمع معايا الطبالي وداك الشيء. قالت لي يقول لي لا وسيلة اختي جلس انا معيط عليك باش تضحكي شوية ما معيطش لك باش تنوضي تشقاي. كاين المراة تغسل الماعن كاين. قالت كدفع اتاي. قالوا لنا بركو تشربوا اتاي. قالت لهم لا انا راه الصباح خصني نوض نمشي نخدم، كنبغي باش نمشي نخدم. ها بركي وسيلة بركي بغيناك. عندنا الغرض بكتي اكثر من هاد الناس كاملين. قلت شي حاجة هادي. ايوا قالت لك بركس، قالت لكم نقزو دوك الرجال تما اللي معنا في العمارة. قال لي وسيلة بنتي، قالت لي نعم. قال لي احنا طالبين يدك. قالت لي بحالاش؟ قال لي احنا جايين خاطبين فك. لمن السي فلان؟ لفلان. وانا راجع دمي وقال قالوا لي شوفي انتي ما تصيبي احسن منه وهو ما يصيب احسن منك، وهو خاضك على الاحترام ديالك وعلى اللحية ديالك وسول عليك الشركة، وتا حنا راه زعما من اطيب خلق الله ودريويش، وعرفنا الكلبة اش دارت مع راجلك، الكلبة طعنات كتي وطعنات هو، والكلب طعن كتي وطعن جارو، وراه عرفنا القصة، دات ليه فلوس وهربت ليه، وراه عايش في واحد الحالة اللي مشينا سقولنا على كتيه راه عاودوا لينا عليه هو، راه ولا مدلول وسط الشركة، ما بقاوش يقولوا لي حتى السلام. قالت لهم لا، هما اللي ركبوا الشيطان. ما قال لها شوفي هو شتي غتصاحبي معاه غتكوني مرتو ديال الحلال. قالت لهم المهم باش ما كنرد، قالوا لي دابا. قالت حرجوني، قالت العيالات ديال العمارة وسيلة، والله حنا كون بحالك نديروها وسيلة. قالت نقزت واحد الوحدة قدام راجلها وقد قالت لي والله انا راجلي كون خاني مع صاحبتي والله سناخذ ليها راجلها. قالت رديناها ضحك. قالت لهم مرحبا ما كاين حتى مشكل. قالوا لي السبت الجاي الخطبة عند امك. قالت لهم مرحبا. قال لي ما تكبيش الماء على يدينا. قالت لهم ما نكبش الماء على يدينا. قالت مشيت قلت لعمامي، قلت قالوا ويلي والله العظيم لا احسن حاجة غديري. قالت مشيت عند باه قلت ليه، قلت لهم ودي نهار السبت تكونوا عندنا كاين. قالوا لي شكون؟ قالت لي ودي تجيو غتعرفوا شكون. ايوا قالت لي حنا وجدنا قادينا صوبنا داكشي اللي تصاوب داكشي اللي. قالت لي هو مسكين كيشريو داكشي ديال الدهاز ويحط عندو الفوق. قال لي المهم عاد تبقاو نقسم لك بآية الرحمن، الا الدهاز اللي دهز عليا ما دهزوش عليا راجلي ملي خاطني بنت دارنا. قالت لي خطبني بالخواتم وبالبراسلي وبجوج جوج وبحولي ايوا قالت لي حنا درنا داكشي اللي قسم الله. قالت لي كاين شيخي كاينين الواسع دوزتي طفيلاتي حد. قالت لي بقاو معايا السمن على السمن. قالت لي وهي تقول لي طفلتي شي يقول لك هذا ماشي راجل فلانه راجل. قالت لي راجل فلانه ودرتيها لي على قد فمو والله تعبرتي عليه. قالت لي قالت واحد جارتي قالت لي راه ما بغات وبعد خطب عند امه وما بغات، راه دار الزرده وعرض علينا وما بغات، وكيما دار ليها دير ليه، هي راه ماشي مشات فزت معاه ولا طعنت راجل في الشرف ديالها، لا هي راه غادا تاخذو في الحلال. هي هادي قالت لك خطبو ضريب الصداع كيدير. قالت لك قال لي البلاصة اي بلاصة اخترتي فيها شهر العسل ندوزو. قالت لي انا مابقيتش شهر العسل، انا مزوجه ومطلقة وتا مطلق، وعلاش نمشيو نخسرو فلوس شهر العسل؟ شهر العسل هو دارنا. قالت لك انا ملي بغى يخرج راجلي قال لي الرحبه الشاريه انا. قالوا لي عمامي وخوالي ملي الرحبه الشاريه حتى هي كانت خدامه عندك، ما كانش تصبن ما كانش تخمل ما كان تا الرحبه غتدخلوا فيها بالنص. نهز رحبتي ما نهز رحبتي. قالت لي النص ديالي والنص ديالك. قالت لي اقسم بالله المهم عاد قسم من الثلاجة تخلص فيها. درنا ليها التام. قالت لي النص واخا تشاريه الرحبه انا وياك فيها، كون كشتك واخا تمشي للمخزن ما عندك ما تصور، حيت الشفرة ما بين المراة والراجل ما تحكمش عليها المخزن. قالت لي يا هزيت عيني. قالت لي ملي تخلص كلشي. قالت لي وانا نزلت عيني قلت لي ياك ما بغيتش البولات تا هما، يلاه حسب البولات ديال الدار تا ما تخلص فيهم، راه دردم مع الدروج. قال لي الرحبه شديتها كاملة ورحبه زوينة. قال لي وتا الراجل عنده الرحبه زوينة. قالت لي قلت لي حاجة الرحبه ديالك ما تدخلش لداري، وانا رحبتي والشاريه على ذوقي. قالت لي تقول انا مرحبتي بمعني ببيت النعاس ديالي بكلشي ليا. جيب اخويا شي واحد من دوك الناس اللي كيبيعوا ويشريو ضرب معاه في كلشي وغادي نقص ليا الثمن. قالت لي اللهم نص خطيه ولا خطيه، هي دات لك الداب ودات لك فلوس ودات لك كلشي. ايوا هي لي قالت لي شاف مشى قالت لي واحد الراجل في العمارة جاب لي واحد السيد كيشري داكشي ديال الاثاث واخا نقص واحد شوية. قال لي المهم ما نضيعوش بزاف. قال لي داكشي كلشي باقي نقي. قالت لي الكلبة كانت مهليه في الفراش ومهليه في. قالت لي غتهبط حوايجك ما غنسكنش معاك فوق، غتطلق الكره وتهبط حوايجك تهبط عندي لداري. قال لي لا تسكري معايا. قالت لي لا غتهبط. علاش جاب نبقاو نخلصو في الكره؟ انا بدويرتي. وتبقى تتخلص في الكرا. تخلص ميها وضوايو وحنايا بخير وعلى خير. قال لي بالفعل طلق الكرابه على الرحيبة هو. قال لي المهم عاد قولت مع بنت ولد. قال لي والكلبه لحد الان ما عرفها سرطتها الارض سرطتها السماء. قال لي ولا بحال المسطي وخرج من الشركة وخرج. قالت لي الراجل اسمعني تزوجت وقويلاشي اتصدق ولا يدور في الزناقي. دارهم ما قبلوه، خوتو ما قبلوه، خوالو ما قبلوه، عمامو ما قبلوه. قالت لي راه يدور الزناقي، خرج من الشركة واحد الحالة شدو اكتئاب ومرض، ولا يدور يقول لهم ياه انا هي طلقت مع الراجل وضحكت عليا ودات ليا كلشي. وسيلة ظلمتها وتعديت عليها، صدقت في دارها وصدقت مزوجه وصدقت والده، وانا كندور في الزناقي، وانا خرجت من خدمتي، وانا صدقت لا دار لا مرا لا ولاد. قالت لك ولا يقول خوالي علاش ولدت معاه وانا ما ولدتش؟ قال لي ما مكتبش. ايوا هي كون ولدت معاك نيت غطالقوا دوك الدراري غادي يبقاو، يلا كي غنديروا لهم؟ تهارب مع وحده كي غدير لهم وسيلة تكبرهم بحده والدراري واعرين. ربي ما عارفك ما مزيانش، ما بغاش يعطيك مع التركة. هذا اللي مزيان عطات ولا يدور يقول لهم قتلوا. قالت لك مشيت انا وراجلي درنا déclaration في المحكمة ودرنا déclaration عند البوليس. قالت لك عيطوا لي قالوا لي والله وتقاست وسيلة وراجلها يا والله لا قنع لك. قالت لي باه دار فيه، خوتو داروا فيه، العائلة دارت فيه. قالت لي يدور في الزناقي ولا الحوايج موسخين. قالت لي كان يلبس لك على السراول وعلى الجينات وعلى الكومي. قالت لي كاع مرقمل الراس تهدهد، الصبعان الضفار سبلو. قال لي بقى في خوتو وفي باه. قال لي واش حنا غنخليو الكلب يدور مسطي؟ قالوا لي من الناس راه كيبقى ولدكم. قال لي علاش جابوا باه؟ لا قالت لي حسنوا لي وعقموا وحيدوا لي الضفار وبقاو يجريو بيه من طبيب لطبيب لطبيب لطبيب. قال لي حتى جا لاباس. قال لي ودوك رجع للشركة كتقول لي امو تزوج. كيقول لي انا نتزوج، انا نجيب المراة، انا ناخذ المراة، انا باقي عاد نصيب بحال وسيلة، انا باقي عاد نولدو. عمر المراة لا شفت علاش واقفة. قال لي دوك راه رجع للشركة تيخدم تيمشي لدارهم ولا بحال الكلب. قال لي واخا في دارهم الخوت ليحينو وباه ما عندوش معاه. قالت لي عمو اللي كتحن فيه، امو واحد اختو زايد عليه هما اللي تيحنوا فيه. قالت لي وانا دابا تزوجت والراجل قالت لي المهم اتقى من اطيب خلق الله، تا هو خدام. قالت لي ودرت معاه الخلصة ديالي راه النص كنشدو النص نعطيه لامي. قال لي حتى ديك السلعة اللي كتقدي لامك ما تبقايش تاخذيها من فلوسك، وتا النص اللي كتعطيه من خدمتك لامك ديري فلوسك في البنك وانا نصير. قالت كنقول لي لا ما نظلمك ما نتعدى عليك، نص الخلايصه ديالي نعطيها لامي واللي بقى ندير للبنك. قالت لي شوف امي غتبقى معايا في الدار. قال لي مرحبا بيا. قالت لك عايشه انا وامي. قال لي شاده ليا الوليدات وانا خدامه. قالت لي وجاو عندي عائلته وقالوا لي كنا كنشوفوا شنو كدير وما كنقدوش نقولوا ليه، وما عطاش دايرة ليه مسمقلاه وما كتبغيناش وكتكوشر فينا وكنسمعوها تعاير فيه في الكوزينة. دولا الجايين اش بغاو داربين هاجمين عليا وما يبقاوش يجيو ولا غنخرج من هنا. قال لي كانت تقول ليه لا قالت ليه موت يموت. وعاد سمعوا الخبار بان راه كشطاتو ودات ليه الذهب ودات ليه الفلوس وطلقاتو. قال لي يجيو ياكلوا ويشربوا ونمشي انا وامي وهو ووليداتي عندهم ما يعرفوا فين نحطوه. قال لي باقا كنمشي عند شيخي وعند دوسي. قال لي والله تا كنمشي انا وامي وولادي، الراجل ما كيمشيش معايا. قالت لي كندير ديك الشهر شهر ونص. قالت لي ونهز ولادي ونهز امي في الطوموبيل. قالت لي نقول لها ندي الدراري على دوستي ويشوفهم وعمامهم يشوفهم. قالت لي يفرحوا بينا ونضلوا فاجطين. قالت لي وكيجي وكتقول ليه مرت خو فلانه راه كاينه هنايا وما ولادها. قالت لي ما يرقبش علينا، كنقول لهم شر الا بغيتوني نجي ونجيب لكم الدراري تشوفوهم البلاصة اللي فين كاين انا ما يدخلش عليا. قالت لي ودركوا انا باقا خدامه. ورجع قالت لي تقول الشركة خدام وكلشي كيضحك عليه. قلت لها ربي عارفو خبيث عطاه الخبيثة وتي طيبة جاب لك راجل طيب. قال لي كنكون باركه وكنقول علاش هاد الكلبة دارت هاد الحالة لهاد الراجل ما تيتعطل. قالت لي من الخدمة للدار من الدار للخدمة. قالت لي الوقت ما يدوش عليه، ينوض الفجر الصلاة الصوم درويش. قال لي والله المهم تبقى. قال لي كيشد ال mandat كيجي. قال لي اول شهر قال لي كنشد القد والقد. قال لي كيما كيشد الماندا كيجيبها ليا، ما يكمي ما يشرب ما تاش. قالت كنقول ليه خاصك شي حاجه، كيقول لي لا، ياك ما باغي تبدل شي حاجه تاخذ شي حاجه. قال لي نخرج انا ويا القيصريه ندخلوا البلاصة تاخذها لي، لا عندي الحوايج. قال لي عنده اللبس، قال لي عنده اللبس زوين ولا لا، ونكمل عادوك وسيري خزني فلوس لولادنا. تي انا باقي صغير. قال لي وباقي صغير، كنقول علاش هامل راسك، هادشي باش لعبت عليك، راه هاد السكوات ديالك وتدرواشي ديالك والهمله اللي هامل راسك، راه هادشي باش حق راسك المراة. راه واخا خدتك انا ما نبغيش تكون حاضر راسك، ما نبغيش تكون مهمول، ما نبغيش تكون عبالك وداير راسك لتحت، لا قاعد راسك فوق. انا راه كنبغي الراجل يكون راجل وهاز راسو للسما، ماشي بحال قال لي وداك الشيء اللي دايرة ليا المهم تبقى باقي فيه. قال لي مسكين ما شي، قال لي زعما يقول لك فين غادية، ولا لا بغيت نمشي لشي بلاصة يقول لي لا، ولا لا قلت لي نخرجوا لشي بلاصة يقول لي لا، ولا قالت لي لا خاصك، يقول كاع عدوي. قالت لي اللي بغيتي يديرها معايا يقول كاع عدوي. قالت كتخلص يقول كاع وديري ديري سيري شري شي خويسم ولا شي سنيس. لا قالت كنقول ليه بذهبي بفلوسي، امي ولات باركه معانا، امي خاصها دوا نعطيه نشريه ليها، خاصها طبيب ندوز ليها، نكسيها نصبطها. ما يقول لي امك خرجتيها مشيتي دوزتي لها واش من فلوسي ولا فلوسك. قال لي شوفي، قال لي شوفي انا مقلدك وسيلة، مرضت امك الطبيب الدواء الحسا. قالت كنقول لي لا امي ضربت عليا تماره، مرضت امي انا ندوز ليها. وقالت لي لا اله الا الله. قالت لي الصباح نوضي بوس امي راسها وبوس لعيدها. قالت لي نوضوا للفجر انا ويا امي. قالت لي نضحكوا نلعبوا في الفطور، نجيو نصيبوا لامي ما دايرة الغدا. قالت لي دخلي بوس امي راسها وبوس ليها ايدها. قالت لي امي ما عندها معاسي. قالت لي وليت نغير، وليت نقول لها تشكا حاضر سير وليدي الله يديك ناجي ويجيبك ناجي، سير وليدي. قالت لي وليت نقول لها انا ماشي وابني كنت كندعى معاك، ولا كنت تقولي دعاوي بزاف فيك ما تيخسر لك فلوس تدور معاك. قالت لي تقول لي واش مسطيو، وانتي راه ولد الناس، وانتي راه ديري بين لحمك وكساتك، وهادي راه كلبه هادي، وهادي راه ربي ما بغاش لي هاد الخير، ما بغاش لي هاد النعمة ديال هاد الراجل اللي عطاها. قلت لها بنيك يا وسيلة شحال من راجل خاصها مرا وشحال من مرا خاصها راجل. وقالت لي واحد الراجل وحق ربي لا قالت لي تفتحي كرشك وتدخلي ليها. وقالت لي عمي ملي خرجت نولد كنتوحم، قالت لي واللي بغيتها، قلت لي حاجة يجيب ربعه. قالت لي كنقول لها يجيب حاجة، قالت لي انا الوحم ديالي لا كلت الحاجة مرة واحدة ما بقيتش ناكلها. كنقول لي يجيب حاجة، قالت لي يجيب لي انا امي. قالت لي تقول لي امي يا وليدي واش انا تنتو، يقول لها وتاكل عادي وتا امي ما كولي. قالت لي انا وياه وملي نمشيو لدارهم ما عرفوا. قالت لي عايش في ويعاود وجاب لي ربي ما حصنا وامرا درويشه وولدت ليا. قالت لي مسكين يكون يصلي وملي يكمل يدير يديه وراه يبوس الارض يقول لي يا ربي حمدتك وشكرتك على هاد النعمة اللي نعمتي عليا بها، وعلى هاد الفضل اللي تفضلتي عليا به، واخا دات الفلوس وبدا الذهب ونعمتي عليا خلفتي ليا خير منها. وقالت لي تضل تعاير فيه وتحرق ليه ويا الشماسه ويا المدلول ويا الفاعل. وقالت لي بالهضره الخايبة. قالت لي كيسمعوا الناس ديال العمارة كتعاير فيه. قالت لي تبدا طالعه بالدروج مسكين هاز الكفاف. قالت لي وتحرق ليه. قالت لي قالوا لقى العيال في العمارة. قالت لي شحال مرة تنقولوا ليه حشومه دير على هذاك الراجل، خلي الراجل راه ما تحكم يطير ريحك، الراجل لا كنتي مزيانه ما يحقرك، لا ما تحقريش، عايرك ضربك دافعي على راسك، ولكن بس يدري واش تحقريه، لا لي الظلم لا لي الحقره، حشومه. هاتي ربي طيرك، ربي طير عليك ديك النعمة اللي كنتي فيها، هاتي ديتي الذهب وديتي الفلوس وديتي الاخر الفلوس، وعلم الله فينك دابا، واش شادك سرطان، واش كسيده، واش قتلك شي واحد، واش دابا راه شي واحد حابسك كيعطي لامك على الراس، نتوما كتفكروا عليه يدقوكم. الراجل كان درويشه تحقروا المراة، والمراة كان درويشه تحقر الراجل. ها وسيلة نعم علي الله بقات في دويرتها وولدته فليساتها بذهبها، جاب لي ربي راجل طيب. تيقول لك الطيبين الطيبات والخبيثين الخبيثات، ان الله يمهل ولا يهمل، وربي عز وجل حرم الظلم على نفسه وجعله ما بين العباد محرم. هذه هي قصة وسيلة تشاركت معايا يومها وانا تشاركت معاكم. وسيلة اختكم بنتكم كتسنى التعليق ديالكم والكومونتيرات ديالكم. حسبنا الله ونعم الوكيل. تصبرتي يا بنيتي وربي كفالك، ودرتي النية وربي كفالك. قالك الزواج بالنية والحرث بالنية. حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله ياخذ الحق في الظالمين، في النصابه، وفي الحقارين، وفي اللي كيظلموا جيرانهم، وفي اللي كيظلموا الازواج ديالهم، وفي اللي كيظلموا عيالاتهم، وفي اللي كيظلموا والديهم، وفي الشعواده، وفي النصابه. هادشي اللي غنقول. سيري يا وسيلة بنتي، تهلاي في داك الراجل، تهلاي في ميمتك، وانتي درتي النية وربي عوضك خلف لك خيرا منه، وهو خلف لي خيرا منها. حسبنا الله ونعم الوكيل. ايوا دور انت دابا، يلا دور حتى وليتي مهمول مع داركم ومع صحاب الشركة والحالة. الشي عمر الغدار قال لك دقه الغدار كطيح في الخلق، عمر الظالم لا راح سالم. ها والله اللي يحفر شي حفره تيطيح فيها. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. الله يعطيكم العذاب، الله يعطيكم عذاب جهنم وعذاب البرزخ وعذاب السعير. الله يعطيكم مقاعد في النار، الظالمين الحقاره اللي ما كتقاوش الله. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. وليداتي موتنا وموتكم الله يرحمهم، الله يجدد عليهم الرحمات، الله يجعلهم من القبور قصور، الله يجعلهم من الشهداء، الله يجعلهم من المعتوقين من النار، الله يلحقنا عليهم لا ضرر، الله يدينا عندهم وربي راضي عنا، الله يبعد علينا وعليكم شر الخلق، الله يحفظنا ويحفظكم من الزمن ومواليه، الله يدينا ويديكم في الضوء، الله يرزقنا ويرزقكم حسن الخاتمة، الله يهون علينا وعليكم سكرات الموت، الله يسترنا ويستركم فوق الارض وتحت الارض ويوم الارض عليه. بارطاجيو قصة وسيلة، الله يرحم لكم الوالدين اللي بارطاجي قصة وسيلة، بغينا ما يطيحش في الدموع. ووسيلة طاحت في موقف زوين زوين، هو غدرها وطعنها، ولكن ظلم راسو وطعن راسو، وقال لي دار شي حاجة والله قال لي حفر شي حفره لا طلع منها. وبارطاجيو وليداتي، الله يستركم والله يحفظكم والله يكون معاكم. تنقول لكم نهاركم مبروك وسعيد، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، في امان الله وحفظه ورعايته. السلام عليكم.